Salam alaikum. Donc, je vais continuer les cours de la relativité restreinte. Aujourd'hui, on va voir la loi de composition de vitesse. Donc, كما نعرفوا حسب تجربة مورلي وميكلسون أثبتوا أن سرعة الضوء هي السرعة القصوى، وهي سرعة ثابتة في الفراغ لا تتعلق بحركة المصدر سواء كان ساكن أو متحرك، فإن سرعة الضوء تبقى نفسها وهي c. Donc, supposons on a deux voitures qui se déplacent en deux sens opposés. Les deux voitures, elles ont même vitesse, c'est-à-dire عندهم نفس السرعة. V1 et V2 est égal à, donc V1 est égal à V2 est égal à 60 km par heure. Donc, les deux voitures qui se déplacent en deux sens opposés. Donc, la voiture الأولى تمشي بهذا الاتجاه، la voiture الزوجة تمشي بهذا الاتجاه. Donc, الشخص الموجود في هذا السيارة يشوف هذه السيارة تتمشى بسرعة V est égal à V1 plus V2 حسب قانون جمع السرعات. Donc V1 est égal à V2، donc 120 كيلومتر في الساعة. هذا إذا كان عندهم إذا كانوا في اتجاهين متعاكسين. أما إذا كانوا عندهم نفس الاتجاه فإن قانون جمع السرعات يساوي V1 ناقص V2. مثلا إذا كانت السيارة الأولى عندها نفس اتجاه qui se déplace en même direction, donc la vitesse relative ou bien la vitesse relative est égale à V1 moins V2. هذا إذا كان عندهم اتجاهين نفس الاتجاه، donc est égal à 0. donc الشخص الموجود في السيارة الأولى غادي يشوف الشخص الموجود في السيارة الثانية ثابت ولا يتحرك. هذا فيما يخص قانون جمع السرعات حسب تحويلات غاليلي. قلنا باللي أنه سرعة الضوء هي سرعة قصوى، ولا يمكن لأي جسم له كتلة أن يصل إلى سرعة الضوء، لا يصل إلى سرعة الضوء ولا يتجاوزها. يعني كل جسم له كتلة لن يستطيع أن يصل إلى سرعة الضوء ولن يستطيع أن يتجاوزها. من بعد نفهموا علاش هذا الجسم لا يستطيع أن يصل إلى سرعة الضوء. بما أن سرعة الضوء هي سرعة قصوى، وكما أثبتت تجربة مورلي وميكلسون أنها سرعة ثابتة في الفراغ ولا تتعلق بحركة المصدر، سواء مثلا سيارة ساكنة أو تتحرك، ونفس السيارتين أصدروا الضوء، فإن سرعة الضوء تبقى نفسها هي c est égal à 3 fois 10 à la puissance 8. donc يعني أن سرعة الضوء لا تتعلق بحركة المصدر الذي أصدر منه هذا الضوء.
Donc, supposons on a deux voitures qui se déplacent en deux sens opposés. supposons ندو المثال الأول V1 et V2. نفترض في هذه الحالة V1 est égal à 0,6 C. عندها سرعة مقاربة. السيارة الأولى عندها سرعة مقاربة لسرعة الضوء وتتحرك بهذا الاتجاه، والسيارة الثانية عندها سرعة V2 est égal à نفس السرعة 0,6 وتتحرك بالاتجاه المعاكس للسيارة الأولى. إذا حسب قانون جمع السرعات عندنا V1 زائد V2، بما أنهم يتحركوا في اتجاهين متعاكسين إذا V1 بليس V2 هي السرعة غادي تعطينا السرعة النسبية. يعني الشخص الموجود في هذه السيارة غادي يشوف هذه السيارة تتحرك بسرعة هي V1 زائد V2 غادي تعطينا 1.2 سي، وهذه السرعة 1.2 إذن هي سرعة تجاوزت سرعة الضوء، وحنا قلنا باللي أنه لا يمكن لأي جسم أن يصل إلى سرعة الضوء. إذن أينشتاين اشتق لنا قانون السرعة الجديد من تحويلات لورانت، بما أنه لا يمكن لأي جسم أن يصل إلى سرعة الضوء حتى وإن كانت سرعة نسبية، إذن هذا القانون لا يصلح. وأينشتاين راح اشتق لنا قانون السرعة الجديد من تحويلات لورانت. من تحويلات لورانت أن هذه هي تحويلات لورانت، بما أن الحركة تتم وفق بعد واحد، دونك سويفون لاكس او اكس، دونك ما عندناش ان موفمون سويفون لاكس y بريم اي سويفون لاكس z بريم، دونك y بريم ايتيكال على 0 اي z بريم ايتيكال على 0. دونك x بريم، دونك نشتقو x بريم عندنا لا فيتاس ايتيكال، دونك اي بريم نسميوها اي بريم ايتيكال اي بريم، هذه السرعة التي يراها الشخص المتحرك. دونك اي بريم ايتيكال دي اكس بريم سير دي تي بريم، دونك نشتقو دي اكس بريم منا، دونك تعطينا دي اكس بريم ايتيكال غاما فوا، دونك اي اكس تولينا دي اكس ناقص في دي تي. نشتقو تي بريم نتحصلو دي تي بريم ايتيكال غاما دي تي موان دي اكس فوا في sur C au carré. Donc dx prime sur dt, donc dx prime sur dt, on simplifie gamma avec gamma, donc dx prime sur dt, donc simplifie gamma avec gamma, خرجوا dt comme un facteur, donc dx prime sur dt هي i prime، خرجوا دي تي كوم ان فاكتور، دونك دي تي خرجوه من البسط ومن المقام، دونك دي تي ايتيكال دي اكس سور دي تي موان في، والمقام تبقى لنا دي تي خرجوها عامل مشترك تبقى لنا واحد موان دي اكس فوا في على دي تي فوا سي au carré. Donc i prime est égal, simplifie dt مع dt، donc dx
سير دي تي هي السرعة التي يراها الشخص الثابت، يعني الشخص المراقب الذي يراقب حركة هذين السيارتين. يعني دي إكس سير دي تي نسميها إذا كانت هذه إي بريم هي السرعة التي يراها الشخص المتحرك، إذن دي إكس سير دي تي هي السرعة التي يراها الشخص الساكن الموجود على الأرض، دونك نسميوها إي ناقص في على 1 ناقص دي إكس سير دي تي هي أيضا السرعة التي يراها الشخص الثابت، يعني الشخص الموجود على الأرض. دونك دي إكس سير دي تي هي إي فوا في، دونك فوا في على سي أو كاري. إذن هذا هو قانون السرعة النسبية الجديد. دونك كون نجو نعوضو هذان السرعتين في هذا القانون، نجد دونك نعوضو V1 et V2 donne E1 et V, donc on va trouver E prime. donc E prime هو الشخص المتحرك، يعني الشخص الموجود في السيارة الأولى اللي راه عندها سرعة 0.6. دونك الشخص المتحرك، حنا رانا باغيين نشوفوا هذا الشخص الموجود في السيارة الأولى كيفاش راه يشوف السيارة الثانية. دونك هذا هو إي بريم. دونك إي بريم إتيغالا إي أن هي سرعة السيارة الأولى هي 0.6، دونك 0.6. دونك بما أنهم عندهم اتجاهين متعاكسين، يعني هذا القانون في حالة نديرو إي بريم إتيغالا إي موان في على 1 موان في موان إي فوا في على سي أو كاري، هذا في حالة السيارتين يتحركان في نفس الاتجاه، c'est-à-dire en même direction. donc en même sens. في حالة عندهم اتجاهين متعاكسين، دونك إي بريم إتيغالا إي بليس في على 1 بليس إي فوا في دونك إي فوا في sur سي أو كاري. دونك بما أنه هذه السيارتين راهم يتحركوا في اتجاهين متعاكسين، دونك غادي نطبقوا هذا القانون. دونك إي بريم إتيغالا 0.6 بليس 0.6، دونك فيدو هي سرعة السيارة الثانية بليس 0.6 قسمة، دونك في البسط عطاتنا 1.2 في المقام 1.2 سي في المقام تعطينا 0.6 فوا 0.6 سي او كاري غادي تروح لنا مع سي او كاري، دونك سي او كاري نسامبليفيو سي مع او كاري، دونك 0.6 بليس 1، دونك في المقام تعطينا 1.36، دونك هذا يعطينا 1.2، دونك 1.2 قسمة 1.36.
دونك عطاتنا 0.8 سي، يعني 0.8، يعني لم تتجاوز سرعة الضوء. ومهما كانت سرعة هذين السيارتين، مثلا نفترض حتى وإن كانت 0.99 من سرعة الضوء، فإذا عوضنا هذين القيمتين في قانون الذي اشتقه أينشتاين من تحويلات لورنتز، فإننا نجد قيمة سرعة نسبية أصغر من سرعة الضوء، ولا يمكن أن تتجاوز سرعة الضوء. إذن هذا هو قانون السرعات النسبية. كيفاش أينشتاين استطاع أن يشتق هذا القانون؟ نذهب إلى عنوان آخر، وهو التزامن. بما أنه قلنا أن الزمن يتغير من مشاهد إلى آخر، يعني كل مشاهد يرى زمن مختلف عن المشاهد الثاني. بما أن قوانين الفيزياء، معظم قوانين الفيزياء تعتمد على الزمن. إذن ما هو الزمن الحقيقي الذي نأخذه ونعوضه في هذه، ونقوم بتعويضه في هذه القوانين؟ دونك عندنا المسافة الزمكانية، دونك l'espace، équation espace-temps. عندنا دلتا تي أو كاري. العلماء اتفقوا أنه لتعويض الزمن الحقيقي، إذن الزمن الحقيقي هو دلتا تي، يعني الزمن الذي يتفق عليه جميع المشاهدين. والزمن الذي يتفق عليه جميع المشاهدين هو الزمن الذي يراه الشخص الساكن. إذن دلتا عندنا l'équation espace-temps، دلتا تي au carré est égal à دلتا moins دلتا S sur moins delta S au carré sur C au carré. إذن أن الزمن يساوي المسافة على السرعة. بما أن ربعناهم، هي في الحقيقة أن هذا شيء يساوي إي دلتا إس سير سي أو كاري. إي يرمز إلى الزمن أو المكان التخيلي. بما أنه نعتمد على زمن أو بعد رابع تخيلي، إذن المكان هو مكان تخيلي.
لأنه يعتمد على 4 أبعاد. البعد الرابع هو بعد تخيلي، إذا نرمز له إي. دونك عند التربيع كن نربعو إي دلتا اس تعطينا ناقص دلتا اس أو كاري سيغ سي أو كاري. دونك عندنا دلتا اس au carré est égal. Donc, équation espace-temps est égal dx au carré plus dy au carré plus dz au carré moins c d de t. Donc, on a delta S au carré est égal à moins, on a delta T au carré est égal à moins delta S au carré. Donc, نعوض delta S بالقيمة تاعها هي delta T au carré moins delta T au carré fois C au carré تساوينا دلتا تي أو كاري هو الزمن الحقيقي اللي رانا نحوسو عليه. يعني رانا باغيين نعرفو الزمن الحقيقي الذي يتفق عليه جميع المشاهدين. دونك كما قلنا باه نعوضوه في القوانين الفيزيائية، بما أنها معظم القوانين الفيزيائية تعتمد على الزمن، إذن لازم نعرفو هذا الزمن ماذا يساوي. يعني خاصنا زمن يعتمد عليه جميع المشاهدين. عندنا دلتا تي أو كاري فوا سي أو كاري est égal à دلتا إكس أو كاري بليس دلتا Y أو كاري بليس دي زد أو كاري موان سي دي دو تي. Donc c au carré dt au carré donc dt au carré. Donc نخرجو دلتا تي au carré est égal à 1 على سي au carré ندخلو الناقص دونك تولينا موان دي اكس au carré موان دي y au carré moins dz au carré plus c au carré dt au carré. Donc نخرجو دلتا تي من هذا. donc دلتا تي au carré est égal à نخرجو دي دو تي عامل مشترك وندخلو سي او كاري. دونك تولينا دي تي او كاري est égal à dx sur dt. يعني ندخلو كما قلنا سي او كاري عامل مشترك ما ننساوش بالناقص. دونك دي اكس سير دي تي الكل مربع زائد ناقص دي إجراك سير دي تي الكل مربع ما ننساوش نضربو في 1 على سي أو كاري اللي دخلناها. دونك ناقص 1 على سي أو كاري دي زد أو كاري دونك دي زد على دي تي الكل مربع زائد 1. دونك دلتا تي أو كاري
est égal à dt au carré ضرب دونك زائد دونك نغلقو القوس هنايا دونك دي اكس سير دي تي نخرجو الناقص عامل مشترك دونك نجيبو الواحد هنا تولينا واحد ناقص دي اكس سير دي تي او كاري بليس دي اكغيك سير نخرجو من ناقص عامل مشترك بليس دي اكغيك سير دي تي او كاري بليس دي زد سير دي تي او كاري. عندنا المسافة دي اكس عندنا التغير في المسافة على التغير في الزمن هذا يساوي السرعة يعني دي اكس بما أن السرعة عندها 4 مركبات عندنا معناش حركة سويفولاكس دي إيكغيك سير دي تي يعني هذه بصفة عامة وبما أنه معناش حركة سويفولاكس إيكغيك وسويفولاكس زاد دونك هذه إيتيكال زيرو معناش سرعة سويفولاكس إيكغيك كاري معناش سرعة سويفولاكس أو زد دونك هذه إيتيكال زيرو هذه إيتيكال زيرو تبقى لنا واحد ناقص دي إكس سير دي تي هي في أو كاري دونك دي إكس سير دي تي على بويسونس دو دونك دي إكس سير دي تي هي في على بويسونس دو دونك في أو كاري ما ننساوش سي أو كاري دونك دلتا تي إيتيكال la racine de delta t au carré fois 1 moins v au carré sur c au carré. Donc, est égal à delta t fois la racine de 1 moins v au carré sur c au carré. هنا من اشتقينا في قانون دون لا لوا دو ديلاتاسيون دي طون دونك ملي اشتقينا قانون تمدد الزمن قلنا باللي انه دلتا تي دونك قلنا دلتا تي إيتيغالا دلتا تي prime sur la racine de 1 moins v au carré sur c au carré. Donc, donc dit de t donc est égal à dt prime هذا قانون تمدد الزمن إيكال دي تي بريم سير دي تي دونك الزمن الحقيقي الذي يراه الذي يتفق عليه كل المشاهدين هو نعوض دي تي بالعلاقة تاعها نجد دي تي بريم سير لا راسين دو 1 moins v au carré sur c au carré fois la racine de 1 moins v au carré sur c au carré. وتساوينا dt prime. Donc simplifie la racine de 1 moins v au carré sur c au carré. Donc الزمن الذي يتفق عليه جميع المشاهدين هو delta t est égal à delta t prime. Donc delta t prime هو الزمن الحقيقي. Donc delta t prime c'est le temps propre. وتساوينا donc نا دي تي بريم تساوينا دلتا t.